الله أكبر. بسم الله بسم الله بسم الله الدين مصطفى. بسم الله بسم الله الله أكبر. بسم الله بسم الله بسم الله الدين مصطفى. بسم الله الله ملكنا. بسم الله بسم الله بإيدين ولادنا. بسم الله بسم الله الله ملكنا. بسم الله بسم الله بإيدين ولادنا. بسم الله بسم الله وأدام عمتنا. بسم الله بسم الله بحي جهتنا. بسم الله بسم الله وأدام عمتنا. بسم الله بسم الله بحي جهتنا. بسم الله بسم الله الله أكبر. أذن واستغفر. الله أكبر. أذن واستغفر. وقول يا رب النصر تكبر. بسم الله الله أكبر. بسم الله بسم الله. يبقى من خلال هذا المثلث اللي يشكل لنا مقياس بنقدر نقيم بما شابه من مثلثات، لأن إحنا هنا بنوجد لك النواة اللي من خلالها أنت بتتجسد بشكل عنصر حتى توضح للآخرين كيفية استخدام المثلث المسمى بالشعبة. يبقى بنرى المثلث الغرس والخاتم وما بينهما الجميع يعيب. فهنا المثلث الأولي رأينا أن إبراهيم غرس نواة الهجرة، ومن نواة الهجرة نواة التورث. يبقى هنا 3 نواة كاملة. يبقى يشكل لنا الروح اللي هي أبونا إبراهيم، ويشكل لنا الجسد أمنا هاجر لأنها هي اللي بتحافظ على الناس. لا الطاقة الثابتة آدم زائد ثبات الطاقة أمنا يساوي حركات دائمة شعوب وقبائل. ومن خلال هذا المقياس القائم على ما يسمى فعل ومفعول ورد فعل بقانون لا تفنى الطاقة ولا تستحدث من عدم، بنتفق مع الآخرين في أشياء ونوضح بعض الأشياء القائم عليها عدم الرؤية المتعمدة. ولكن القانون يريك الحق بقسطاسه المبين والمعلوم حتى يعيب الجاهل والأمي والمتعلم. ما هو المتعلم أنا خدت منه خطة اللي يسمى أستاذ، والأستاذ ده قبل كل شيء يشكل جوارح ترى أن هذه الأطفال بجمع طفل أبنائه، ووجب عليه يطلع منهم الطيار والزمار والخيال عشان يعرف السباحة والرماية وركوب الخيل. أنا كان حاكم علي علشان أكون حق في الإتقان من خلال التوصيف. أنا فضلت من الصف الأول الابتدائي حتى السادس محافظ وجامع ماشي في الظل نفسه، في ظل الحيط، ويكاد أن أمشي في الحيط نفسه إن ما مشيتش فيه، ولكن كان يتبعني الشر وإني له لمستأصل. هذا قانون من قبل رب العرش العظيم، ولكني بجتنبه إلى أن يقع لي كده متقشر جاهز لوحده كده أكله على طول، ما عنديش النهائي. أصل هو ده المقياس، غير كده لا مقياس، مفيش وسطية، يا يمين يا شمال، يا ميمنة يا ميسرة. فهذا الأستاذ المتعلم العلامة اللي ما غناه علمه وبناء على جنيه ونص، وهنا يكمن اللغز، يسمى جنيه ونص مصاريف دروس خصوصية. ويا ريتك فاهم بتدرس ايه، ده انت ببغاء يا دوب حفظت بالعافية وبتقول لي نص اللي حفظته وبترصد لي النص التاني مقابل ان اجي عندك البيت وادفع دروس خصوصية. لو كان هذا العلم يغنيك كان غناك، فانت احتكرت تلت
العلم مقابل المال، يعني بعته بتمن بخس. إما يطلع لك ابن طيار وابن زمار وابن راكب خيل، حتى تاع السباحة والرماية وركوب الخيل، تاع الرياضيات اللي أنا خدت عليها خطتين. الخطة الأولى عندما خدتها صرخت صرخة صعق لها أهل السماوات والأراضين، بدأت أبحث عن عقل أصابعي، أي أسفل الدكة. خدت الخطة كده وقعدت أدور على صوابعي فين. ما تقوليش صوابعك في إيدك، مش هصدقك، لأن أنا اللي أكلت الطمة الكبرى من أستاذ طوله لا يقل عن 3-4 متر آنذاك، واسمه سعيد لا يعي عن السعادة شيء، وأباه فارس لا يعي عن الفروسية شيء، لأنها السعادة تسامح. السعادة سعيد والفروسية تسامح. دورت على صوابعي تحت الدكة مقابل علشان جنيه، والمرة الوحيدة اللي انضربت فيها ما خبطنيش الخطة الثانية. يعني بالعقل واحد بيدور على صوابعه، طفل في الصف السادس بيدور على عقل صوابعه تحت الدكة مقابل علم لا ينفع، وأعلم من الله أنه علم لا ينفع، ولو كان ينفع لغناك وما احتجت 1.5 جنيه وترسب شخص يشكل ابنك، وممكن يكون هذا الشخص شيء لا تعي عنه شيء، بما انك لا شيء، لانك فقدت حواس كل شيء. لما تكون استاذ والصف السادس مجرة كونية هتضرب ذرة عشان 1.5 جنيه. الدرس مع العلم طول الصف السادس، من الصف الأول للصف السادس ما انضربت خطة. حذر وحرص، لأني لا أحب أنضرب ولا أضرب، ولكن إذا جبرت فبضرب كما ضربت. ولكن مقياس المثلث قائم على السلام. فيا أستاذ الفاضل، عندما تكتمل حواسك العلمية ستكون صاحب جوارح قادرة على توصيل ما يصلح للآخرين، المسمى بالبغلة، جمع بغال، لأنك من تعلم هذه البغال بتعلمها إيه اللي هيقعد لك من مثلث علم، وحين تتقي ربك فيه سيشكل صدقة جارية، لأن من يحمله هذا الولد اللي انت ربيته في مدرستك، يبقى ده علم كان لك سبب لصدقة من خلال ولد هيقتني هذا العلم ويكون للآخرين والأولين آية، ويعمل لكلاهما لأنه يشكل لهما الوسطية. فأنا بوريك مقياس مثلث كوني تقيم عليه رياضياتك الحديثة السريعة في الحساب دون تفكير، لأنه كيس فطن. فتقوى الله يا أستاذ في العلم حتى تتمكن من اقتنائه، وعندما تقتنيه ستمتلك الجوارح اللي بيها. قم للمعلم وبجله تبجيلا، كاد المعلم أن يكون رسولا، يعني يشكل الرسالات لأنه المعلم. فعندما المعلم ياخد منهج هو يعلم من الله أنه لا ينفع بقانون البقرة، وكفانا آية البقرة شاهد عظيم ترى فيه ما لا تعي عنه شيء. المقاييس الذرية الرياضية البحتة المؤدية إلى مجرات كونية ذرية بحتة، لأنها مقاييس رياضية.
فعندما تركت لك العلم اللي لا تعي عنه شيء، وعندما وعدت أنه لا ينفع، أخذت الثلاث ارباع مش التلت والتلتين الحرم كما خلق آدم وحواء. قال ده مثلث الحرم اللي يشكل أمانة مفتاحكم، التلتين للرجل والثلث للمرأة للذكر مثل حظ الأنثيين. هي دي مش رياضيات ولا إيه؟ هو ده مش مقياس مثلث رياضي؟ ده أنا هعلمك الرياضة، لأني تركت لك ساحتك العلمية القائمة على علم، وندرس نصه والنص الثاني دلوقتي قاعد شغال بسجارة مش بتمن بخس بس، ده بقى بالمعصية. واسألني أنا أعلم من الله ماذا تفعل يا أستاذ يلي فقدت هبتك لأنك غير مقتنع بالعلم اللي بتدرسه، وإن كنت مقتنع به كان زمانك عالم في هذا المجال، لأنك بلا مقياس، وعلشان كده غير قادر على الاختراق إلا في نفوس الضعفاء والمساكين. ولكن ما أقواهم أمام الله في القصاص من سعادتك هنا بمقياس ذرة، القيامة الصغرى المؤدية إلى لا قيامة بعد اليوم، لا تعب ولا نصب. اليوم الأول العقاب فيه بمقياس ذرة، والآخر اللي هو اليوم الآخر حتى تعي أين الأزواج. ما تستناش كده الشمس تطلع من مغربها يا أستاذ ويقوم واقف هذا الفلك اللي يشكل نواة فلق، وفلك لا تعي عنه شيء، وفلق لا تعي عنه شيء. عندما تقف هذه الشمس وتدور من مغربها انهار هذا الفلك يلي هذا الفلق، وهو خلقها للدوام القائم على لوحة للبشر، دنيا لوحة للآخرة، لأنها كالمحرك كالموتور. بما أننا ما عدناش شايفين آيته ونقول كالموتور الكوني، عدنا بنشبه بما صنعناه أيدينا بنقول كالموتور، وهو من علمنا وعمل بأيدينا حتى نفقه، ولكننا غير قادرين على الفقه. فدي ميكنة كونية عندما نشبهها بالمكنة بتاعتنا، ودي ميكنة كونية على 4، واحنا اتعلمنا منها الدفع الرباعي، أرض شفط ضغط القمر بيجي 9 شهور. ما انت تعرف نفسك على ايه؟ ما انت منها وإله فيها ولا يعرج إلا الروح والملائكة، الروح والنفس يعني. يا أخي تقوى الله في المثلث تعي أين العلم ومفتاح العلم اللي من خلاله تأتي بجديد في مجالك إن كنت رياضي ولا حبشتكاوي. ما أنا هعلمك المثلث بما أمرني رب العرش العظيم بدون مقابل، لأن ليس لك مال ولا عندك مال، وقد ما امتلكت غير قادر على إنك تقتني من هذا العلم حرف ولا تشتريه، لأنه لا يباع، لأنه قائم على المثلث الحرم، تلتين للذكر مثل حظ الأنثيين، أو الأزواج حواء وآدم حط بين المثلث الذكر مثل حظ الأنثيين. فأنا شغال بالمثلث، تلت لك التلت لله، تبدأ بأهلك يعني أنت ليك التلتين، والتلت للأرض اللي هي الأمومة قائمة على الدفع الرباعي اللي عايز الشمس تطلع من مغربها. شوف العزفة الكونية العلمية اللي لها بداية تؤدي إلى اللا نهاية دائما مع دوام وجهه الكريم. يبقى عندما نشبه هذا المحرك القائم على 4، أرض وقمر وشمس ونجم جمع نجوم، بنعرف شفط ايه الارض، ضغطت ايه الارض، حريق صباب جابت بديله ايه الارض، الاستاذ جاي يصب صباب صباب حريق اللي هي الشمس، فرقعة النجم.
يبقى شط أرض، ضغط القمر، حريق شمس، فرقعة نجم، دفع رباعي، ويسمى في الميكنة دفع رباعي. عندما تسحب من هذا الدفع الرباعي القائم على ما ذكرناه من شط أرض، ضغط قمر، حريق الشمس، فرقعة نجوم، تعي أن هذا المحرك عندما تسحب منه بنز ينفجر كالقنبلة اليدوية. يبقى عندما يقف هذا المحرك ينفجر، ينهار المنظومة، أي تنهار المنظومة. فهنا المشرق، مشرق يوم قائم على الدوام لواح، مؤدي إلى يوم لا بعد اليوم تلويح. واذكر في الكتاب الميكانة اللي انت عامله سعادتك الضغط الرباعي، أي الدفع الرباعي المسمى بالهندسة الميكانيكية، شفط، ضغط، حريق، فرقعة، شفط بيستم، ضغط بيستم، ضغط وضغط شفط هواء، زوجين مادتين، الهواء والغاز البعيد او البنزين القريب او حريق، فرقعة شكمان. يبقى شفط بيستم، ضغط بيستم، حريق صباب عشان نتذكر الشمس، فرقعة شكمان علشان نتذكر النجوم دي بعد ما اتملت كده واستوت عشان تبقى نجوم لسعادتنا، عشان تظبط لنا البقعة المباركة وتؤدي لتكتلها. القائم على ما يسمى دائبة، وتدبر دائبة ودائمة. دائبة يكمن في داخلها الدوام، ولكن شوف اللباقة اللغوية الربانية اللي علمنا إياها ولا نهى عنها شيء، وجد الزوجين في آن واحد في مصطلح دائبتين ودائبة. مصطلح دائبة يعطي الدوام القائم على الدواب، أي الدابة اللي هي بينقسم خطواتها إلى أن تترتق وتنقسم ذراتها وتعود إلى ما حيثما أتت النشأة الأولى، ولكن يبقى العمل. فالدائبة دايبة باستمرار بما يسمى الترتق الدائم. هنا نظامها كده. لما بتيجي بقى تجيب مشرقها من مغربها بالشكل اللي انت عايز، تقوم جاي الله ده الشمس طلعت، الله يا جدعان ده حاجة عجيبة، والقبور بعصرت بقبر من دم أحمد أم عباس أم عويس، الدنيا فيها شخاليل. القانون بيقول لك تقوى الله، وظنوا أنهم هيجدوا صحف منشرة. امسك هيجيب كده كتب امسك والواحد ما انت بعرقك اهو، ما انت مش قادر تمشي بحكم عرقلتك في الحياة. بيقيم عرقك ان كان لرجليك بما يسمى الأحياء الكونية، تقول لك يغرق في شبر مية. هنا عندما تكون قادر على العمل ما تغرقش، يبقى هنا خير من تسبح. عندما لا تعي إلى أين أنت ذاهب بتغرق في شبر مية، تقوم تتكفى على عينك لأنك بلا مقياس. ده معنى المية اللي هتبقى لما يسمى رجلينا وسرتنا وبقنا واللي بتغطيه، وهذا ما يسمى عرق، يتصبب عرق يوم القيامة. فها نحن يوم القيامة نتصبب عرق يسمى الجهل المضجع المؤدي إلى أين لا ندري، إلى أين وإلى متى يا أخي لا ندري. لا كما هو قائم الآن. تقول له المثلث، يقول لك يعني إيه مثلث؟